السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم بقناتي وصفات شهية من مطبخ روز. كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. اليوم رجعنا بفيديو جديد، فيديو سهل وبسيط، إن شاء الله رح يعجبكن. اليوم رح نعمل مع بعض المتبل والبابا غنوج اللي هن يعدوا عنا نوع من المقبلات. وصفتين سهلين وبسيطين وعن جد كتير طيبين وكل العالم بتحبهم. بس قبل ما أبلش لا تنسوني من اللايك والشير والضغط على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. أول شي أنا عندي هون كيليين من الباذنجان. هلأ أنا بالسوق ما لقيت غير هذا الباذنجان، هو لازم يكون أكبر من هيك، بس أنا ما لقيت غير هاد، يعني هذا القياس. هلأ بدي الباذنجان كل وحدة بدي أعمل فيها ثقوب بالسكينة، وبعدين بدي أحطهم على النار وأشويهم بهذا الشكل. بشويهم بجميع الجهات وبعدين بقيمهم. بعد ما شويت كل الكمية يلي عندي، هلأ بدي أقشر الطبقة السودا من على الباذنجان، وبعدين بدي أغسلهم وأقيم منهم كل هذا السواد اللي بيضل على الباذنجانة، ما بدي أخليه سواد أبدا. عن جد هدول الوصفتين كتير كتير طيبين، بيتقدموا عنا كمقبلات، بتمنى تجربوهم، عن جد كتير طيبين. بعد ما قشرت الكمية كلها اللي عندي وغسلتهم من السواد اللي كان فيهم، قسمتهم لقسمين، يعني قسمتهم بالتساوي لقسمين. بدي هلأ أجيب دقائق الثوم ودقهم بهذا الشكل. ما بدي استعمل أنا المطحنة إني أطحنهم حتى يصيروا كتير ناعمين، لا أنا بدي إياهم يكون شوي هيك يعني ما بدي دقهم كتير كتير، يعني بهذا الشكل بس. هلأ بعد ما دقيتهم أنا عندي هون 8 أسنان من الثوم. بدي أقسمهم بالتساوي بين البابا غنوج والمتبل. هلأ الشي يعني اللي بينحط للأكلتين اللي هو الثوم والليمون. هلأ حطيت ربع معلقة صغيرة من الملح بالأولى وربع معلقة صغيرة بالثانية. أنا عندي هون عصير ليمونتين، بدي أحط تقريبا عصير ليمونة بالأولى وعصير ليمونة بالثانية. هذا الشي المشترك بين البابا غنوج والمتبل. هلأ بدي بلش بالمتبل. بعد ما حطيت الثوم والليمون والملح، بدي أضيف عليه هون الطحينة. هلأ أنا بدي أحط 4 معالق وأحرك، وبشوف إذا لسه بدي أكتر الطحينة بزيد. هلأ حطيت 4 معالق كبار من الطحينة وحركت الخليط كتير منيح. شفت إنه لسه بدي معلقتين زيادة. هي المتبل ما بيطيبها غير الطحينة. زدت معلقتين كبار وحركت. هلأ بدي أضيف عليه هون اللبن اللي هو الرايب، علبتين من اللبن، يعني تقريبا بيطلعوا كاسة من اللبن على حسب الكمية اللي عندي. وحركتهم كتير منيح. هذا هو القوام تبعها، بدي اتركها بالبراد لتبرد. هلأ عندي البابا غنوج، رح اضيف عليه انا هون عندي فليفلاية مقطعتها ناعم، خليت منها شوي للزينة. وعندي هون بندوراية كمان مقطعتها ناعم، ضفتهم على الباذنجان والثوم والليمون.
هلأ بدي ضيف عليهم دبس الرمان، يعني تقريبا 3 معالق صغار من دبس الرمان. دبس الرمان بيعطيها طعم كتير طيبة وحامضة، وبدي أحركهم كتير منيح. لا يختلط الخليط كلياته كتير منيح معي. بعدين بدي أحطهم بصحن التقديم. وهذا الشكل النهائي لوصفتي لليوم، وصفة سهلة وبسيطة إن شاء الله يا رب تعجبكن. عنا المتبل والبابا غنوج أنا هيك زينتهم تزيين بسيط، وبعدين بدنا نحط على وشهم من فوق رشة من زيت الزيتون. بتمنى انكم تجربون، عن جد كتير طيبين. وبالأخير ما بقلكن غير تضلوا بخير